مرحبا والسلام عليكم اخواني اخواتي، كي لاباس عليكم؟ مرحبا بكم معي في عدد جديد وفي اصدار جديد ان شاء الله. كي دايرين لاباس عليكم؟ مرحبا بكم معي في هذا الفيديو الجديد. كي دايرين لاباس عليكم؟ بخير، نتمنى انكم تكونوا بخير. الا كان يعجبكم هذا المحتوى هذا دعمونا ب like، commentaire، partage. نشكركم بزاف بزاف على الدعم ديالكم لهذه القناة والتعاليق الجميلة جدا اللي تتحفزني وتدخليني بطاقة ايجابية. شكرا جزيلا لكم بزاف بزاف. راني تنبغيكم، تنحماق عليكم يا احلى جمهور، جمهور العساكر البنديديين. يلا اش نقول لكم، ايوا فهمت لينا مع داك السيد، هذاك السيد راه ما خلاش نصور فهاديك الفلوغات الاخرين اللي دات حدا سميتو حدا سوق الخميس. لا لا، دابا المشكل ديالي مع داك السيد دابا ما بيني بينو والو. دابا انا دابا شاد على سميتو بالكاميرا على الطوموبيله ديالو، هداك الشيء علاش بدا تيغوت. انا ما صحابليش هذا سميتو شاد الكاميرا على سميتو الطوموبيله ديالو، فهمتيني؟ انا شادها على ديك صحاب الشوايات ودوك القهاوي اللي من لهي السوق. صافي، انا هادشي اللي علاش شاد وبدا تيغوت عليا، علاش وانت خاصك تصريح انت هادي. انا ما تشديش معاه، انا قلت ليه اخويا صانع محتوى، هذا صانع هذا محتوى، تندير فيديوهات للناس. صافي صافي، قال لي صافي، قال لي خاصك تاخذ تصريح. انا ما دخلت حتى شي قهوه، ما دخلت حتى شي مطعم ولا شي قهوة باش ناخذ تصريح. ما هاد الهبال، ما شافني صغير حقرني، العود اللي تحقرو يعميك. وتشكركم بزاف ملي وقفتو معايا في مي ضمنتو معايا في داك الموقف، فهمتي؟ ما بقى فيه الحال ما والو. ما اش نقول لكم، الله يهدي بنادم وصافي. راه فعلا الا دخلتي شي مطعم ولا restaurant خاصك تاخذ تصريحه من طبيعة الحال، الا بغيت تصور لهم ديك الماكلة ديالهم وداك الشيء من طبيعة الحال. هادشي اللي تنشوف في اليوتيوب بحال هادوك سميتو القنوات اللي تيصوروا داخل المطاعم راه تياخدو التصريح. هادي راه هذا كاينه من سميتو من شحال هذا. ايوا مرحبا بكم في مدينة جديدة. سميتو اغلبية التعاليق اللي سمعت قال لك ما تسوقش بنادم. فعلا ما تسوقش بنادم. انا صورت في بزاف المناطق بحال تاراست، هذا انزكان، صورت ال marché ديال انزكان حتى واحد ما دواني، فهمتيني؟ بلاصة بعيدة عليه. داك سميتو الفيديو ديال سوق الثلاث راه باقي عليه يومين. هذا كان داك سوق 3 سنين وانا بادي في هاد المحتوى هذا وهاد القناه، ما عمري تلقى لي شي شخص قال لي لا متصورش ولا هادي وهادي ناين، الا عاد هاد الكارثة هذا. ايوا المسامحه، ما اش نقول لكم، مسامحه، الله يهدي بنادم. الله يهدي بنادم، والله بنادم شكال. الامم غادية تتطور وحنا غاديين للور. والله بلا القسم الاخوان، ما شفتوش هذاك الفيديو ديال داك القرش اللي تقال له هذاك الخون في مصر، بحال البلاصة دي يقول لها الاسكندريه، لا لا ماشي الاسكندريه، الغردقه، تقول لها ما غردقه، غردقه، غردقه ولا غرداءه ولا المهم كل واحد واش يسميها. قالك سميتو عرفتي هذاك الفيديو ما فيه ما يتشاف، عرفتي؟ كالو كامل وباقي خرجوا الجثمان ديالو من هذاك البطن ديال هذاك القرش. هذاك القرش ماشي هذاك الابيض العظيم، هذاك صافي، هذاك راه ما يخليه فيه والو. هذاك سميتو القرش، قرش سميتو النمري. قال لك القليل في الشيء افترس هذاك، قال لك الشيء افترس البشر. قال لك هذاك جاي من البحر الاحمر، من السعودية ودوك والله المدن سميتو الدول ديال الخليج، من تما جاي لمصر. قال لك مكتبه على داك السيد الله يرحمه مسكين. وباه على الاقل سميتو الناس تيتفرجوا في ديك تيشوفوا الفيديو، في الفيديو على الاقل يلوحوا عليه شي قنبه ولا سميتو يجروه. يعني قال لك الا مثلا سميتو. هاجمك شي قرش، راه هادي الاغلبية فيكم، اغلبية كلشي داير boom على الموضوع هذا. هذا قال لك الا هاجمك شي قرش خاصك تبقى واقف، وقال لك تشوف عينيه تقول الله يرحمك. صافي، هادشي اللي كاين. اشوف عينيه وقول الله يرحمك، صافي، هادشي اللي كاين. لا عندكم تضحكش معكم. هذا قال لك شوف عينيه، وقال لك ضرب لي ديك ال partie ديال النيفو، قلبوا على الجهة الاخرى باش يغير الاتجاه ديالو كما تديروا الغواصين. اما الابيض العظيم راه هذاك راه صافي، هذاك الضخم، الله يرحمك. القرش الابيض العظيم صعيب صعيب بزاف. مازال القروش الاخرى انا ما نتعديكش، ولكن القرش النمري صعيب صعيب بزاف صعيب. واحد الفيديو كنت تفرجت فيه شحال هذا في هذيك الوثائقية ديال National Geographic، ما عرفتش نعم تفرجت فيه سنين سنين باش تفرجت فيه. المهم، هذا قالك واحد الصياد من القبائل، قالك سميتو، قالك نزل هذا الماء باش يصيد، وهذا وين لقى لي قرش، وين لقى لي قرش. ولكن هذاك الصيد قالك هز هذاك الرمح ديالو باش هذا تيصيد، وقال لك صافي، قال لك بقى واقف هذاك القرش قدامه. عشرة السيد هذاك القرش الابيض العظيم، هذاك النوع اللي تنقولو خطير، بقى قال لك واقف تيقفقف وتترعد، فهمتيني؟ على حسب داكشي اللي وصفوه هذاك السيد، فهمتيني؟ هذا سميتو تيبكي، عرفتي؟ راه واحد الحالة دازت عليا. ولكن هذاك القرش بقى معاه هذا مده طويلة بحال هكا، صافي هو يزيد في حاله، فهمتيني؟ هذا ما بقاش ما تحرك ما والو، بقى جامد في بلاصتو، عرفتي؟ هذا داك الروسي بقى تيتركل، راه داكشي اللي باش زاد على راسو، زاد الطين بالله على راسو. بقى تيتحرك وتيغوت وتخبط في الماء: با عاوني، با عاوني، فهمتيني؟ هذا الصياد هذا ذكي، بقى واقف سميتو ما تحركش من بلاصتو في وسط هذا وسط الماء، فهمتيني؟ تمشى القرش في حالو، عاد باشر بعمل الصيد ديالو. هذوك القبائل ما عرفتش سميت امهم، باقي ما عرفتش السمية ديالهم، غير هما معروفين بصيد الحوت، وداك الحوت الصغير، ماشي هذوك الحيتان الكبيره. تيديروا هذاك الرمح وتبقاو مده، يا سبحان الله، تبقاو مده طويلة في سميتو في الماء. ما عرفتش سميتهم، من بعد نقول لكم السمية ديالهم. ما عرفت المهم القبائل، واش امريكا اللاتينيه، واش استراليا، حيت كاين بزاف القبائل حول العالم. المهم ما عليناش، بداو بالسلسلة ديال المدن المغربيه. بعد ما تكلمنا على ارفود وهذاك السفاح العملاق Spinosaurus، اليوم غادي نتكلم لكم على واحدة من اقدم المدن المغربية واكبر مفترق وطريق تجاري في المغرب. اهلا بكم في قصة وتاريخ مدينة كلميم، مدينة كلميم المغربيه. وقبل ما تشوفوا هذا الفيديو هذا تقوم لنا اكبر عدد ممكن من اللايكات. بلدين الى الامام سر. والمهم، مدينة كلميم مدينة مغربية، تاريخ التأسيس ديالها غير معروف، ولكن هذا سميتو تأسست على يد القبائل الرحل الأمازيغية، هما اللي أسسوا هاد المدينة هادي، وكانت أكبر مركز تجاري على الإطلاق في المغرب كامل. هذا تمر من القوافل التجارية وكذلك كمركز تبادل تجاري، فهمتيني؟ ما بين شمال افريقيا وما بين سميتو اوروبا وتونس، دول هذا شمال افريقيا هذا، فهمتوني؟ هذا سميتو بحثت في التاريخ ديالها مزيان، ولكن تلقيت بلي الموحدين سميتو كانوا استوطنوا هاد المنطقة هادي، ولكن التاريخ ديالهم ما سميتو ما تلقيتش شي معلومات مؤكدة على سميتو. كان احد هذا سميتو القادة الملوك ديالهم اللي هو يعقوب بن منصور الذهبي، اللي هو ابرز الملوك الموحدين في دولة الموحدين، اللي هو كان في هذيك المنطقة، وكان سميتو هو اللي جعل من هذه المنطقة هذه انها تكون هذا منطقة تجارية. كذلك هادشي اللي بحث في المصادر مزيانه، ولكن المعلومات تبقى مؤكده ولكن شبه مؤكده، فهمتوني؟ لان التاريخ ما عطاش هاد المدينه هادي بزاف. قول من واد نون مدينه جميله جدا، ولكن حتى المؤرخين هادو ديال المدن راه لا علاقه. راه ديما تنقولها لكم، سميتو التاريخ تيحطوه مقاد المدن لا والو، ما عرفتش علاش. ايوا الله يهديهم، الله يهديهم. سميتو تنجي نبحث في المصادر ما تتلقاش شي حاجه. المهم هي استعمرت من طرف المستعمر الفرنسي، ولكن بحثت مزيان ولكن ما تلقات والو اكثر من 10 ايام هذه من هذاك الفيديو ديال هذاك خونا اللي ضربت معاه، اللي ما ضربش معاه ضربت معاه. صافي، من 10 ايام وانا تنقلب والو ما كاينش. المهم مدينة واد نون مدينة صحراوية، شبه صحراوية، وعندها تمتاز كذلك ب سميتو هذا بمناخ معتدل، وكذلك فيها سوق امجيط ولا ما عرفت عنده شي سميه بحال هكاك، شي سميه صحراويه بحال هكا. هذا في اكبر سوق، تعتبر اكبر سوق ديال الجمال في المغرب، يمكن لكم انكم تزوروه. وكذلك فيها هذا واحد ديال تغجغيج تغجغيج. المهم سميتو اللي كان في هذه المدينه هذه يمكن لكم انكم تزوروها. كاين زعما المناطق اللي جميله جدا بغيتو تزوروها هذا. وكذلك علاش سمات هذا سميتو قلميم؟ تسمات على سميتو يعني بالمعنى الامازيغي هذا البحيره، يعني البحيره او سميتو البحيره. المهم البحيره او الضاية الكبيره. المهم الامازيغ الاوائل او القبائل الرحال هما اللي اسسوا هاد المدينه هادي. من المرجح انهم هما اللي اسسوا هاد المدينه هادي، هما اللي سماوها بهذا الاسم هذا. المعنى ديالها سميتو حيت داز منها الواد، علاش سمات البحيره؟ حيت داز منها واد النون. الواد النون راه حداها هذاك الواد ديال اللي علاش سمات قلميم واد النون؟ علاش؟ على ود الواد، فهمتوني؟ داكشي علاش تسمات قلميم واد نون، يعني البحيرة، تعني بالأمازيغية البحيرة. وكذلك تيتقام فيها أحد سميتو المواسم ديال الأضرحة بحال محمد الغازي. كذلك تيجيبو واحد الجمل تيذبحوه تماك وتيقدمو الشعائر الدينية تماك لإحياء شعائر هذاك الضريح. لأن باقي داكشي في المغرب كامل، ماشي في الصحراء. المهم مدينة قلميم مدينة جميلة جدا تستحق الزيارة. ما انا بيني وبينكم ما عمري مشيت ليها الصراحة. ايوا الا بقى العمر، الا بقى العمر. ايوا هادشي اللي كاين. ايوا ما هاد سميتو ما عمرها استعمرت هاد المدينة هادي تنظن، لان بحثت في المصادر ما كاينش غير. المهم هاد القبائل الرحل الصحراوية الامازيغية هما اللي اسسوا هاد المدينة، سميتو هاد المدينة هادي، وسموها البحيرة على ود تسمية هذا سميتو واد النون. المهم هادي هي القصة ديال مدينة قلميم. وكذلك تيديرو فيها المواسم ديال الجمال، وكذلك كانت اكبر طريقة ديال القوافل التجارية. راه كاع المدن اللي الصحراوي اللي دابا تكلمت عليها، ورزازات، طاطا، سميتو الريصاني، لا الريصاني لا الريصاني، تافيلالت، كلهم كانوا مراكز ديال عبور ديال التجارة. يبقى لحد الساعة مدينة قلميم، هذا مدينة قلميم باقي لحد الساعة تيمروا مرة الكيران سميتو اللي بغاو يطلعوا الصحراء، الرموكات. الرموكات هما اللي حسن عوان تطلعوا من الصحراء، وهذيك صحاب الرموكات هذا التجارية تطراو معاهم شي قصص غريبة جدا. قال لك تيتلاقاو مع عشاق déjà من الجنون، بسم الله الرحمن الرحيم. في الطريق ممكن هاد القضية هادي ممكن لأنهم تكونوا سايقين بوحدهم في الطريق، وقال لك ال réseau ما كاينش، ال réseau بتاتا ديال ال réseau ديال التليفون والو ما كاينش نهائيا، jamais jamais ما كاينش. تبغاو عايشين على والديهم يطمئنوهم ولا ما كانش. قالك تيطلعوا لجنب الصحراء، دول جنب الصحراء، السنغال، كوت ديفوار. المهم راكم عارفين الخريطة، فهمتوني. من تماك من مدينة كلميم تيطلعوا تلعيون سمارة، ها انت غادي طالع الفوق. ما عقلتش على داك اكسبريس، ايوا تماك، ما تماك قالك تتلاقاهم مع الله اعلم، الله اعلم واش هذيك القصص حقيقية، ربما تكون حقيقية، الله اعلم. بسم الله الرحمن الرحيم. 11 ديال الليل هادي نعيطو عليهم. ايوا هادشي اللي كان على قصة مدينة كلميم. وكذلك بغا نقول نسيت. كذلك الى زرت الواحة ديال تغجغيت تلقاو تماك انواع ديال شتى انواع ديال التمور، يمكن لكم انكم تاكلوها لانها لذيذة جدا، زوينة بزاف. وزور هاد المدينة هادي. كان خويا واحد المرة كان مشى لواحد النواحي، في النواحي ديال المدينة هادي، واحد البلاصة فيها البحر، صافي هي هاديك. قالك القصد الصيد، قالك البحر ديالها واعر تماك، البحر ديالها فيه جران، في البحر ديالها صعيب شوية. ايوا هادشي اللي كاين على هاد المدينة هادي. تنظن نكتفي بهذا القدر هذا، الى اللقاء في فيديوهات قادمة ان شاء الله. المهم سميتو دخلوا الصفحة ديالي، راه باقيين فيديوهات جداد اللي باقيين من هذاك النهار. ايوا صافي هادشي اللي كان هذا. نحس على اللقاء في صدر جديد ان شاء الله. يلا دمتم في خير ودعمونا في هذه القناة، الله يجازيكم بخير. كثروا les j'aime و les partages وشي اعجاب و سميتو، نتمنى لكم استمتعتوا بهذه المدينة هذه، بالقصة ديال هذه المدينة هذه، مدينة كلميم واد النون. يلا تحياتي لكم، واللي يقول مومية هنا ولا يقول ميمية دير لي like. يلا السلام عليكم، الى اللقاء في صورة جديد ان شاء الله. يلا مع السلامة.